أحلى حاجة في العيد اللبس الجديد. ستات العيلة والعمارة متجمعين بيعجنوا وينقشوا الكحك والصواني راحة جاية على الأفران، ونسرق كام كحكة من عصانية وناكل المكسور طبعاً وهي لسه طالعة من فرن طازة. صف العيدية والفلوس الجديدة اللي ريحتها زي العربية الفابريكا. أحلى حاجة في العيد لمتنا. كل سنة وانتوا طيبين، كل سنة وانتوا بخير وأمان وسلام.